بعمل لك شيء سخن تشربه؟ ولا شيء، ما بدي اشرب شيء، جاي اسالك سؤال بس. شبك؟ شبك مو على بعضك من امبارح، شبك؟ ما بنا شيء؟ لا بك شيء، بك شيء. لا انا ما بدي اضغط عليك، يعني اذا في شيء احكي لحالك، يعني ما بحب اضغط عليك لتحكي. ما في شيء، يعني قصص صغيرة، إذا في شيء جدي بحكي لك. حتى لو كانت قصص صغيرة، أنا بحب أسمع على هي القصص الصغيرة. خبريني بأي شيء، بأي تفصيل بصير معك. صدقني ما في شيء. لا أنت مضايقة، أنت مالك على بعضك. إذا كان في شيء جدي عن جد بقول لك، يعني لمين بدي أشكي غيرك؟ ما بعرف، عن جد ما بعرف. عن جد ما في شيء، okay؟ رح أعمل قهوة، بتشرب معي؟ يلا. ببعض الروح إني أعيش نصف حياة بنصف القلب، وصمت بين ضلوع يبوح ببعض الروح، ببعض الروح إني أعيش نصف حياة.